السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رجع لكم فيديو جديد واهلا بيكم على قناه يوميات حمدي ووفاء. وده الفيديو الثاني والجزء الثاني الفيديو بتاع امبارح اللي انا كنت جايب فيه طواجن وحاجات للمحشي وكنت راسم امال كبيره وعريضه، لكن للاسف ومش للاسف الحمد لله على كل حال اتغديت جبنه بس ايه رايك في العنب؟ كان جامد. عنب بناتي احمر واصفر فعلا. كانت جبنه بملح خفيف وعيش والحمد لله، وقضيت ونمنا نومه لك خفيفه حاجة؟ لا زي الفل الحمد لله. النهارده طبعا انا صحيت وكل امل ان اكل طواجن من اللي انا كنت جايبها امبارح، وما فطرتش علشان خاطر استعد جدا للاكله دي، لان فعلا انا بحب الكوارع والكرشه والكلام ده كله. انا فطرت العيال ونزلوا يلعبوا تحت في قدام البيت. هو احنا قدام الباب في مساحه فاضيه مش في الشارع، هي قدام العماره في جزء كده اللي احنا كنا ورناه لكم في الريفيو اللي كنا عاملينها للشقه هنا. الدنيا فامان يعني الناس اللي هي قلقانه ان احنا بننزل ولاد هم ما يعتبروش في الشارع. هنا الجنينه، الاطفال البيت كله بينزلوا يلعبوا فيها، الدنيا امان والبوابه مقفوله اهي. الدنيا هنا هاديه جدا، مفيش خوف من حاجه. هو القلق بس بره ان هم يخرجوا بره لان العربيات رايحه جايه، ده القلق. انما طول ما هم بيلعبوا في الجنينه كده مفيش اي مشكله. فما فيش خوف خالص يعني الحمد لله والدنيا امان. هما فطروا وهو ما رضيش يفطر، وانا طبعا قلت يعني تضامن معاه مش هفطر عشان اشتغل في الطواجن بقى وابتدي اعمل اللي هو عايزه. وانا هساعدها في المطبخ زي ما اتعودتوا معانا ان احنا بندخل المطبخ سوا، انا ما عنديش النهاردة مشكله أجازة خالص. بقى. حاول ان هو النهارده اجازه، وعلشان خاطر الاكل يطلع احلى من ايدي لازم التاتش بتاعه. فلازم احط التاتشات بتاعتي عشان خاطر البصل والفلفل والتوابل اللي انا ببقى بحبها، ببقى واقف علشان اطمئن ان هي اتحطت زي من المعيار مين اللي اللي أنا- علمك الاكل؟ بالظبط زي ما هي بتقول كده، انا فعلا متعلم جاهز. انا اللي فهندخل مع بعض المطبخ. وصلوا الفيديو ده لاعلى لايكات واشتركوا في القناه لو اول مره تشوفونا، ويلا بينا. وادي الطواجن اللي انا جبتها امبارح. وفاء طبعا هي النهارده معرفش كانت بتعمل فيها ايه، جهزتها. انا صورت على القناه التانية طريقه تجهيزها قبل ما نستخدمها ازاي. اللي عايز يشوف الفيديو بقى يشوفها على القناه حمدي وفاء في البيت. وادي الاكل اللي وفاء هتجهزه بقى علشان خاطر احنا نعمله سوا. دي بس الحاجات دي انا كنت سلقاها برضك، كرشة. هنزل لكم لقطات انا كنت مصوره. دي لحمه الراس ماشي، وهنا الكوارع والكرشه، وبقى الحبيش بتاع ده المخ بتاع عجل بقري. ودي ده مش سمنه، ده الشوربه بتاعت الكوارع ولحمه الراس. لما بتبيتوها في التلاجة الشوربه بتشيل الدهون اللي على وشها، بتبقى بالشكل ده، والشوربه بتبقى لوحدها بتبقى احلى. والفلفل والبصل بقى والعيش عشان نعمل فته. ده عيش محمصاه في الفرن. يلا بقى نبدا. وهنبتدي دلوقتي طبعا ان احنا نشوف بقى هتقول لي ايه واعمله علشان خاطر اساعدها ما يبقاش ليها ليه حاجه. هو انت مش متعلم لوحدك؟ لا ما هو في حاجات ما اعرفهاش لسه. كده مولعه اول حاجه على ميه اهي للرز. بحط الميه الاول تغلي وبحط الزبده وشويه زيت. عايزين اعمل معاكي ايه بقى كده؟ هتعمل ده. ايه ده انت هي طلعتي؟ ندى. وادي ندى طلعت اهي. اخواتك معاكي؟ طيب ما لكوش حس اللي بتعملوا ايه؟ ماشي. نتفرجوا على التلفزيون. اغسل لك الايه؟ الحاجات دي. كده يبقى نحط نضيف اول باول عشان ايه ما يبقاش في مجهود تاني بعد الاكل. على المواعين بقى. ايه تاني هنا بقى؟ قطع معايا. المفروض ان انا اقشر التوم ده واقطع البصل. شوف اللي يعجبك اعمله. بصل؟ فيها بصل؟ قشر التوم ده. لا ماشي اقطع لك بصل، بس انت ما بعرفش اقطع في ايه على دي؟ ها تعالى. ماشي. هات لك سكينه واشتغل. كام فص سله بقى، كام فص توم كده. البصل ده اللي جايبه امبارح؟ وانا جايبه كبير لي كده. كبير قوي. الحمد لله انه موجود. ما كنتش جبته كان جايبه عندي. يا شيخ قادرة انزل. اي خدعه. مش اخر بصل كنا عاملينه ساعة الكبدة. الكبده بتاخد بصل كتير. انا بحب البصل كتير في الكبده فعشان كده خلص. عايزاه ايه بقى؟ صغير؟ اه شرايح؟ لا مكعبات صغيرة. مكعبات؟ يعني حتت صغيرة كده. عينيا. انا عينيا مش قادرة. ليه انا اللي بخرب؟ انا واقفة جنبك. انا دوق التوم ده احسن بدل ما يغلبني عشان كمية كبيرة. ده البصل ده كده كتير. ايوه انا عايزة اوديه فين؟ كتير. لا اوديه فين؟ عينيا والشاي. هو مفيش بصل يكون ما بيحرقش العين؟ لا لسه ما اخترعوش بصل. تعالى يا محمد عايز ايه؟ تتفرج بس. على فكرة أولادنا بيعملوا بسبب التصوير وبيحترمونا جدا، يعني بنكون بنصور ما بيحبوش يكلمونا عشان ما يوقفوش التصوير. فأنا بحييهم وببعت لهم تحية من موقع هذا. الموقع كده بتبعت لهم تحيه؟ اللي هو واقف مش عايز يتكلم عشان لو بصور. ماشي انا خلصت البصل. أنا وزعت العيش في الصواني وهبدأ بقى إن أنا أحط الرز
انا بقى شطب لك بقى الحوض عشان ايه؟ فته محتاجه ان تتعمل تتاكل عشان ما تبوظ، صح؟ ما ينفعش ترك. انا شطب لك الحوض اولا. تعملي ايه؟ عسل. معلش. روح عليها يا نت. عايزة الرز كلها. هات اللي عندك كتير. ده الاول مستعجل عليه. روحوا استنوا عند السفرة. روحوا استنوا هناك. استنوا هناك نخلص ونجيلكم. وشغلوا التلفزيون لو مش شغال واتفرجوا عليه. انا غرفت الاكل اهو وخلصت. انا خلصت اهوت، شطبت لك الحوض. الله ينور. بس كده عشان خاطر ايه؟ ما اشغلك في حاجه تاني. ماشي انت معاكي ايه بقى؟ طبعا بقى عايزه ارصها على حاجه ونخرجها. طب اودي الصينيه دي على ماشي السفرة؟ بس خد بالك عشان سخنه. سخن. عشان كنت حاطاها على وش الطاجن على ما اخلص. جعانه قوي؟ ماشي واحنا كمان. حبيبي. خلصت الأكل. خلصت أكل بابا. خلصتي اكل يا رحمه. خلصت عسل. خلصت أكل بس. خلصت أكل يلا. خلصت أكل يلا. سوى الصينيه دي فتت الدنيا دي كلها. اوعي. الطواجن شكلها تحفه يلا. وخلصنا الاكل خلاص وشطبنا المواعين وخلصنا كل حاجه، ونيجي هنا بقى ايه للوليمه بتاعتنا. وده المغربي اللي هو الطاجن. انت عامله لنا هنا ايه عشان هنا نسيب؟ لحمه الراس. بس هم مش بشبه بعض. اهي لحمه الراس اهي. ودي الكرشه اهي. والكوارع. تمام؟ انا عندي كوارع. انا وندى. ماشي خلي كده. طب نشيل غطا. هاتي جنبك. ابدا منين؟ انا اقول بسم الله الاول. سموا الله. دي شوربه ايه؟ شوربه لحمه الراس بقى والكوارع. ماشي. احط لك في طبق يفتح؟ طب انت مع نفسك كده. يلا بسم الله. يا يا سيدي. سيدي. يا سيدي كمان. يا سيدي كمان مره. احط لك صلصه يا دودو؟ صلصه؟ والله يا ندى كلي بقى انت عايز تاكل معايا؟ تاكل معايا في ده؟ في كوارع تانية. ايه ده؟ دايبه خالص. دايبه خالص. بص يا توته هحط لك لحمه راس عشان طريقه عليك. يا سيدي. يا سيدي. يا سيدي. حطيت لك اهو اهو. عشان احط لك كوارع. تحب الكوارع؟ سخنه نار. لحمه وكوارع. استنى اجيب لك حته الكرشه والميه. تسلم الايادي. انهي بقى اللي جميل؟ كله انت اكلته كله دقته كله؟ انت بتجامل؟ بيجاملني. بسم الله. طايلين الاكل كله طال الاكل؟ ولا عايزين بقى احط لكم في طبق؟ اللي عايز طبق يقول. أنا طاير الأكل. بسم الله. وسع على نفسك كده وكل. الا لحمه راس بقى دايبه دول. يا سيدي. الطاجن مخلي حتى انت قلت لي يا سيدي. نشرتني ولا طلع لك يا سيدي. الله. مش عارف اكل ايه ولا ايه؟ ايه؟ ولا أنا. صبرت ونلت. امبارح كنت باكل نسيت عنب. العنب. الحمد لله. بس سخن ومولع مش عارف ايه. واحده. حط على الرز يبرد. افهم؟ صح كده. خلي كل واحد قدامه طبق. يحط اللي هو عايزه فيه. اوعى توقع لك هدومكم بس. اطلع لك كوارع فيه ندى؟ معانا كوارع اهي. هات احط لك حته الكوارع. تاخدي كوارع من دي كل انت معايا ما بقى. كتير الكوارع اهي. اربع ما شاء الله 4 رجول بتوع العين. دي الكرشه. بس ريحه الطواجن جامده. الكوارع بقى ايه؟ طعمها جميل. صعبه. لازم ايه؟ هتسلى على عليها. فكره في مخليه هتلاقي اجزاء ما فيهاش عظم. انا فعلا جت معايا واحده بس خلاص بقى راحت مكان ما راحت. كلي لحمه الراس لا مستويه. تحفة. خلص اللي قدامك. خلص الأكل كله. خلص كله. تسيبوا دي كده تاكلوها كده. تحفة. والله؟ انا والشيف. ايه اكتر حاجه عجبتك؟ اكتر حاجه ايه؟ ودوت دول. انت لسه بدأت تشيل اللحمه بقى. دوق اللحمه فظيعه. لحمه الراس جميله مستويه ودايبه. بحبها بس نسيتها. حطي على الرز الكل. بحبها بس نسيتها. طلعي. جميلة. أنا جبتها هي جميلة. دقتها؟ انا دايبه.
يا حمدي؟ لا انا عايز طبق فاضي لسه ما دقتهاش. احط فيه العظم بس. ماشي. دوق اللحمه كده. الراس دي انا اللي مشفيها مش الجزار. كان نفسي اصورك بس ما عرفتش. لحمة تحفة. لحمة تحفة. يعني حلو. مستويه قوي. وجربوا احط لايك لو انت قلت له هيسمعوا كلامي. عايزه ايه؟ ما قدامك الرز ده. عايزه رز تاني؟ اهم حاجه ما تنسيش ايمان. ايوه. ايمان عادل مصطفى. بعت لها تحيه. هي طلبت واكدت علينا ان احنا نقول اسمها وناس تانية كتير، بس ده اللي انا فاكره دلوقتي عشان خاطر هي يعني موصيانا اكتر من كومنت وكل مره كنت بنسى، فتحيه ليك يا ايمان. منورانا. لازم النتيجة. هي الاكل مستوي قوي. يا سيدي. ما هي الطواجن مزيدة بقى كده بتدوب الاكل. بس دي كنا شايفين شيلوا قدام عشان تعرف تاكل. خلاص مسحنا بقنا خلاص. يلا يا توته كل. عجباني اكتر حاجة الكوارع. قول هي اديها كوارع. لحمة. وانت لحمة عجباك الراس؟ لحمة الراس وانت؟ اكتر حاجه عجباك ايه؟ لحمة الراس. هي اجمل حاجة. هي اذواق والكوارع ودي حلوه هنا. وكله حلو، بس انا بالنسبه لي لحمة الراس احلى حاجة. هتعمل لنا غدا ايه بكره؟ احنا لسه بنتغدى على فكرة. المحشي ده هيتعمل امتى؟ بكره المحشي؟ بس بشرط تخرجني، لو عايز تاكل محشي بكره تخرجني. اخرجك النهارده؟ لا بكره. اخرجك بكره فين؟ لما اكل محشي هبقى اخرجك؟ لا هناخد المحشي وناكله بره. نعم ازاي يعني؟ ليه مزاجك كل المحشي بره؟ باي جنيه. ناكل بره ازاي يعني؟ فين؟ ازاي يعني؟ نعمل ايه؟ لا انا يعني بريك من- احلى. شايفينها عادي يعني؟ عادي. معلش انا شايف لا. لا شايف. ما نفسي شايفاش ولا ماشي. شكلك بدأت تشبعي. ما بتقعدي تعك كده بعرف انك بدأت تشبعي. طب كل يلا كل لحمة راس. بقول لك يا وفاء، انت حلوه ولا برد؟ ها؟ انت حلوه ولا بارده؟ قولها ولا وهي مش فيديو وتقول لي انا بارده. ساعات بتقول له تقول لي انا حلوه. ساعات بتقول له لا. بص انتوا كده عصبتوه. انت متضايقة؟ الفيديو شغال وبتحرجوني. الاكل حلو للدرجه دي مش عايز تسيبه؟ لا تنفجر. بتفنجر؟ ما تتفكر. خلص اللي قدامك يا محمد. في حد عنده لزلوز يدولنا؟ عندي. لما الكوارع مسكها كده هتلاقي فيها لزليز مش لزلوز فاهم. لا اللي هو التاني ده العرق. وبعد الاكله المتينه دي لازم طبعا نهضم بعد ما شربنا الشاي، ننزل بقى نتمشى شويه عشان زي ما انتم عارفين لازم الاكل ده يتحرق، وبالذات الاكله زي دي ما ينفعش ننام وهي في بطننا كده، لازم تتهرس جوه. نهدم فننزل بقى. نشوف حاجه نشربها. نشوف حاجه كده نشربها ونهضم بيها الاكله المتينه دي. خليكم معانا. انت اكلت الطواجن؟ تسلم ايدك الله ينور. انا بس فاضل لي المحشي بقى عشان الخضار اللي انا جبته ده. مش اتفقنا؟ اتفقنا على ايه؟ خرجنا بكره. ماشي نخرج وكل حاجه، بس مش لازم نخرج بالمحشي، يعني لو ما عرفناش نخرج بالمحشي ناكله في البيت. ماشي؟ انت مشكلتك انك عايز تاكل محشي. مش مهم ناكله فين، لو عرفنا ناكله بره ناكله بره، عرفنا ناكله جوه وناكله، المهم ان احنا انت ناكل. ضحكت عليا ما خرجتنيش. لا هخرجك ازاي، انا عمري ضحكت عليكي؟ لا. بعد ما تمشينا شويه جينا هنا قلنا بقى نقعد في مكان كده فيه فسحه. بس خضار. على رأيي. على راي وفاء. العيال جابوا ايس كريم واحنا جبنا خضرة وهواء. هنتمشى شويه كمان وهنروح ونرجع البيت. تعملي ايه يا توته؟ تاكلي ايس كريم؟ عشان نعتذر عن الضلمه اللي احنا فيها دي. صدى من المصيف مش باينه بالضلمه. مش باينه من الضلمه. يعني نعتذر بس عن الضلمه اللي احنا فيها دي. عامل المفروض ان الاضاءه حوالينا في نور بس مش اضاءه تصوير، هي اضاءه عاديه مش اضاءه تصوير. احنا شويه ونرجع البيت
وكده انتهى يومنا وخروجتنا. احنا ما صورناش كتير لان زي ما شفتوا كده المكان كان ضلمه. المهم ان احنا كده انتهت حلقتنا النهارده، ويا رب تكون عجبتكم، وشجعونا بلايك واشتراك في القناه لو حابين نعمل لكم استنونا فيديوهات بكره كتير. عشان حمزه يخرجني زي ما وعدني قدام. هحاول اوعدكم ان انا بس هحاول. انا ما خرجتش في العيد. تحط اللايك. ما تنسوش تحطوا اللايك زي ما بيقول لكم. وانتي وفاء مش عايزه تقولي لهم حطوا لايك؟ ده انت بتخرب في العربيه ولا عارف لا العربيه لا، ما تبوظوش العربيه، كله الا العربيه. تعمل ايه؟ ما تنسوش اللايك واشتراك في القناه، وشجعونا نعمل لكم فيديوهات من النوعيه دي كتير. مع السلامه. مع السلامه.